السلام عليكم الاخوة والاخوات، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم وفكاش. اليوم ان شاء الله غادي نشرح لكم طريقه الربح من واحد ال site كتقدر تربح فيها 1000 درهم. يعني كيفاش اليوم غادي نشرح لكم هذاك التطبيق وكيفاش ممكن تربح هذيك 1000 درهم، وهذا الشيء vrai، ما فيهش داكشي ديال الكذوب او لا شي حاجة ديال النصب ولا شي حاجه، وانما هذه site مجرب. اليوم غادي نتكلم لكم على كاش بيب. كاش بيب هو واحد ال site كيكونوا فيه مجموعة ديال الاعلانات. اعلان مثلا كيعطوك اعلان كتفرج في واحد الفيديو مثلا ديال ماكدونالدز، مثلا ديال سياش فونك، ديال شي حاجة بحال هكا، وانت ديك الساعة كتدخل كتبقى تفرج. شنو اللي عليك انت؟ هو انك تدخل تبقى تفرج في الفيديوهات اللي لايحين، ما حدك كتفرج انت في الفيديوهات والا كيتزادوك النقاط. يعني باش تاخذ نتايا هذيك 1000 درهم خصك تجمع 50,000 نقطة. 50,000 نقطة، شحال من واحد دابا غادي يسمع 50,000 نقطة يقول وا امتى ممكن انا نجمع هاد 50,000 نقطة؟ امتى؟ لا خويا ولا اختي، راه 50,000 نقطة ساهلة باش تجمعها وما صعيباش، حيت ممكن انك تجمعها في نهار، في يومين، في 3 ايام، في 4 ايام، في 5 ايام، على حسب انت. يعني 30,000 نقطة كتجمعها من المشاهدة تاع الفيديوهات، و20,000 نقطة كتجمعها ملي كيدخلوا الناس كيتسجلوا بالكود ديالك. اذا دابا انا غنشرح لكم هاد ال site هذا ديال كاش بيب، وغادي نشرح لكم من الاول حتى الاخر. كنمشيو لجوجل، غنمشيو لجوجل كروم وغادي نكتبو فيه تما كاش بيب بحال هكا كيف ما كتشوفوا كاش بيب، وكنديرو aller وغنكليكو على s'inscrire. s'inscrire يعني التسجيل. اول مرة انت ما عندك لا compte لا حساب لا والو، كدير s'inscrire، كتعمر المعلومات ديالك، يطلع لك هاد الخانة الاولى فيها السكس، كتحدد واش انت رجل او مراة. مثلا غنختاروا رجل. هنا ال nom كدير الكنية ديالك، مثلا نديرو بوعدي مثلا، حنا غير كنقدروا دابا هنا باش نوريكم الطريقة ديال التسجيل من الاول حتى الاخر. السمية ممكن نديرو حميد. هنا كيطلبوا لك شحال في عمرك، واش 20 عام، 18 عام، اي يعني l'âge اللي عندك كديرو تما. مثلا نديرو حنايا 27 عام. هنا كيطلبوا لك الايميل، دير شي ايميل ديالك، مثلا نديرو حنا شي حاجة واخا ما كايناش، حنا غادي نوريكم الطريقة. حميد مثلا 44@gmail.com، يعني درنا ال mail ديالنا. هنا كدير النمرة تاع التليفون ديالك كيف ما كانت، نقدروا شي نمره كذلك، نديرو 06 06 06 89 70 مثلا. هنا mot de passe، كتختار اي mot de passe انت بغيتي تبقى تخليه لل site. اي mot de passe خصك ديرو، يعني ماشي ضروري يكون ديال الجيميل او لا، خصك غير تبقى عاقل عليه. مثلا نديرو 1 2 3 4 5 ونديرو AZERT، يعني هذا غير على سبيل المثال، كل واحد غادي يدير شي كود ديالو. هنا في هاد الخانة هادي code parrainage، هاد code parrainage غادي نحطو لكم في التعليقات، وغادي نكتبو لكم دابا code parrainage باش تبقى تدخلوا، هو 82 99 59 05. نعاودو لكم، هو 82 99 59 05. من بعد كندير je ne suis pas un robot، يعني وكنكليكي على هاد je m'inscris اللي كاين لتحت هنايا. انا déjà عندي حساب هنايا، يعني ما غاديش انا نتسجل، غنمشي ندخل الحساب ديالي direct. واحد دقيقة، يعني هنا مشيت دخلت للحساب ديالي. يعني هنا كيطلعوا لنا الفيديوهات، مثلا هذا الفيديو اللي فيه هاد البنت هادي فيه 200 نقطة، الا تفرجت فيه غادي نربح 200 نقطة. هاد الفيديو الاخر اللي حداه 200 نقطة، 200 نقطة، يعني كل فيديو وشحال. يعني هنا غنمشي انا ل 200 نقطة، نمشي نتفرج فيها، نوريكم الطريقة تاع الاشتغال في الفيديو. ودائما كنتبع في الفيديو، حيت كيطلع لنا واحد الدويره مكتوبة فيها cliquez ici، كتمشي كتورك على هذيك الدويره. يعني هنا كنردوا البال في الفيديو. هنا غادي نوريكم فين غتكليكيو. ملي غادي تبان خصك دائما ترد البال، حيت هما كيبغيو يعرفوك واش نيت كتفرج اولا ما كتفرجش. ها هي بانت لكم cliquez ici، كنكليكي عليها الفوق. ملي كيسالي الفيديو هما كيعطوك بانني رابح 200 نقطة. شحال عندي انا من نقطة دابا في المجموع؟ 34300. وبحال هكا حتى كتوصل 30000. ملي كتوصل 30000 انا عندي هنا 34300 نقطة. ملي كتوصل 30000 كتكون صافي ساليتي المهمة ديالك ديال التفرج في الفيديوهات، يعني ما كتبقاش باقي تتفرج في الفيديوهات. يعني شنو خصك دير المرحلة القادمة؟ يعني 30000 نقطة راك جبتيها من التفرج في الفيديوهات. شحال بقات لك؟ بقات لك 20000 نقطة. هاد 20000 نقطة ما يمكنلكش تجيبها من الفيديوهات، لا، عندك واحد ال code parrainage ديالك. يعني فاش كتوصل ديك 30000 نقطة كيعطوك واحد الكود ديالك انت كتبارطاجي مع الاصدقاء ديالك، باش ملي تسجلوا هما كتسجلوا بهذاك الكود اللي كتعطيهم. غنوريكم فين كتجيبوه. غنمشيو ندخلو هنايا، تبان لينا parrainage، ها هي كاينه تحت publicité، غنكليكيو عليها وهنا كيعطيوك الكود ديالك باش خدام، واللي هذا هو اللي عطيتكم انايا. وممكن كتبارطاجي مع الاصدقاء ديالك. وملي كيسالي داكشي، ملي كتكون ربحتي 50000 نقطة كتكليكي عاوتاني على هنا، كتمشي على ديك paiement باش تخرج الفلوس ديالك. هنا قالوا لك اودي كيفاش تجمع 50000 نقطة؟ قال لك خصك 30000 نقطة من الاشهارات ورصيد ال parrainage تكون فيه 20000 نقطة. انا باقي ما كملتش هذيك 20000 نقطة ديال ال parrainage، غندير j'ai compris، يعني خصني حتى نكمل. ها هي عندنا convertir mes points، mais خصني ضروري نكمل هذيك 20000 نقطة باش انني نفوز ب1000 درهم. كنتمنى نكون شرحت لكم الطريقة بشكل يكون احسن وبطريقة واضحة، واللي بغى يتسجل فراه مزيانه ليه باش يتسجل ويبدا من دابا.